السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. الكثير منا يحلم دائما بمنزل عملاق وأحواض سباحة مع غرف كبيرة وممرات طويلة ومطبخ ملوكي، حيث أصبحت تلك الأحلام معقدة للغاية وربما تكون صعبة المنال. لكن البعض اختاروا أن يعيشوا في منازل أصغر ولكنها أكثر جمالا رغم أنها غريبة ونادرة، فلها أشكال رائعة رغم صغرها. فمعنا اليوم 15 منزلا من أصغر وأجمل وأغرب ما يكون حول العالم. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 15. منزل النهر على الصخرة الصغيرة. على مدى 45 عاما نجا هذا المنزل الصغير في وسط نهر درينا في صربيا من جميع العوامل الجوية. فعلى الرغم من الرياح العاتية والأمطار والثلوج إلا أن المنزل ظل صامدا على صخرة وسط النهر، وهو منزل فريد من نوعه في هذه القائمة. ترجع قصته إلى عام 1968 عندما كان هناك مجموعة من الأصدقاء تسبح في مياه نهر درينا، ثم قرروا الحصول على بعض الاستراحات فوق هذه الصخرة، ولكنهم شعروا بعدم الراحة على هذه الصخور، فذهبوا إلى الشاطئ على الفور لإحضار بعض الأخشاب لتسوية المكان. ثم قرروا عمل ألواح عمودية ومن ثم قاموا بعمل سقف لها، ثم تطورت فكرة إكمالها على هذا الشكل الرائع على قمة الصخرة. فأصبح المنزل الآن واحدا من الأماكن الأكثر قيمة في صربيا، فهو مكان رائع للتواصل مع الطبيعة والاستمتاع بالنهر والغابات المحيطة. رقم 14. غرفة داخل شجرة سيكويا العملاقة، ويطلق عليها شجرة هرقل، وتقع في ماونتن هوم جروف في كاليفورنيا، وتحتوي على غرفة منحوتة في وسطها وتعرف أيضا باسم شجرة الغرفة. فيوجد فيها غرفة محفورة كبيرة بما يكفي ليتجول فيها الناس، يصل طولها 3.70 سنتيمترا وعرضها 2.5 متر، وتغطي أرضية الغرفة عصارة لزجة داكنة وتتساقط قطرات الماء المتكثف من سقف الغرفة. وتم نحت غرفة الشجرة بواسطة جيسي هوسكينز في مطلع القرن ال19، وتم استخدام الغرفة قديما كمتجر هدايا صغير. ولا تزال الشجرة التي أصابها البرق ولها ندبة حرق كبيرة مستمرة في النمو، ولا يزال بإمكان الجميع الدخول والاستمتاع بالغرفة. رقم 13. منزل كيريت، وهو أضيق منزل حقيقي في العالم من تصميم المهندس المعماري البولندي جاكوب تشيزني. فقام ببناء منزله الصغير حيث يبلغ عرضه 72 سنتيمترا إلى 122 سنتيمترا فقط في أوسع نقطة فيه. ويقع منزل كيريت في فاصل صغير بين منزلين في وسط وارسو، ويرتفع جسم المنزل على ركائز معدنية متينة تبدأ بالسلم إلى الداخل من أسفل لأعلى. يقول تشيزني موضحا كيف تمكن من استيعاب جميع المفروشات الضرورية، فلقد كان كل شيء مخصصا وكل شيء بحاجة إلى مكان مفصل. ولقد أصبح بالفعل منزل كيريت رمزا في وارسو، وهو موجود بالفعل على الخريطة السياحية. رقم 12. طائرة المنزل. قام مهندس كهربائي يدعى بروس كامبل بشراء طائرة مقابل $100,000، وزودها بكافة وسائل الراحة والرفاهية، لتتحول من طائرة إلى مسكن خاص وسط قطعة أرض مساحتها 10 أفدنة في غابات هيلزبورو بولاية أوريغون الأمريكية. ولقد اشترى الطائرة بغرض تحويلها إلى منزل لكي يحافظ عليها ولا تتحول إلى كومة من الخردة، حيث أن نحو 500 طائرة تنسحب سنويا من ساحة الطيران، لذا يمكن تحويل أغلبها إلى بيوت جميلة على حد قوله. وهو يعيش داخل الطائرة التي تستقر في الغابة بشكل دائم، ويبدو أنه يعيش بسعادة في منزله الجديد. وهو يؤمن أن هذه الطائرة توفر له الأمان في جميع الاتجاهات، وضد العواصف والهزات الأرضية، لأن الطائرة عادة ما تكون صناعتها على درجة عالية من الإتقان وتتمتع بجوانب أمان كبيرة. رقم 11. منزل حاوية القمامة. حول المصمم الأمريكي غريغوري كلين حاوية قمامة في نيويورك إلى منزل. يضم منزل حاوية القمامة كافة التجهيزات الأساسية مقابل $200 فقط. ويستخدم غريغوري هذا المنزل الذي يحتوي على مطبخ وحمام وسرير للنوم وشرفة كلما زار المدينة. فقام بتحويل حاوية القمامة وجعلها شيئا قد يرغب بعض الناس في العيش فيه. فأضاف أرضيات من الخشب الصلب وأجهزة من الفولاذ المقاوم للصدأ، ونوافذ يمكن إخفاؤها تماما عند النوم. وهناك مساحة تخزين كبيرة وموقد وفرن صغير وكهرباء وأضواء ونظام مياه سعة 30 لترا. رقم 10. منزل سفينة الفضاء. هذا ليس حلما، إنه حقيقة.
فهذا منزل سفينة فضاء ضخمة ذات نوافذ دائرية كلاسيكية، يمكن أن توفر لك المأوى لبضع ليال. تم تصميم منزل سفينة الفضاء في بعض الفنادق في السويد. مساحة معيشة المنزل متوسطة مع مستويات قليلة وتصميم رائع، يمكن أن تستوعب 5 أشخاص، حيث أن الطبيعة المحيطة بمنزل سفينة الفضاء خصبة بشكل خاص والمناظر رائعة أيضا. ويحظى الشتاء بشعبية كبيرة، فيمكنك مشاهدة الشفق القطبي في منتصف الليل، ويكون منزل سفينة الفضاء دافئا ومريحا من الداخل. رقم 9. المنزل الزجاجي في اليابان، والذي يقع في أحد المناطق السكنية في مدينة طوكيو اليابانية، فهو مبني بالكامل من الزجاج على غير القواعد المتعارف عليها، إذ لم يعد المنزل مكانا يحفظ الأسرار كما هو مألوف. والمنزل بهيكل فولاذي تم تثبيت الواجهات الزجاجية عليه في كل الاتجاهات، باستثناء بعض الستائر على جدران غرفة النوم. فقام المهندس المعماري يوسو فوجيموتو الذي يشتهر بأعماله غير التقليدية بتصميمه وبنائه. تبلغ مساحة المنزل 85 مترا مربعا، كما أن أرضياته وسلالمه يمكن تحريكها وإعادة تركيبها، كما أن الرفوف المعلقة على الحائط متصلة بروافع جانبية لتسهيل نقل بعض الأغراض. رقم 8. المنزل المعلق على الشجرة هيمولوفت، وهو منزل شجرة سري يختبئ في الأشجار في وودز ويسلر كندا، وتم بناء منزل الشجرة الصغير من قبل مطور البرامج الكندي جويل ألين، وقد تم بناؤه باستخدام مواد معاد تدويرها في الغالب، وهو معلق على منحدر شديد الانحدار في منصة شاهقة ويتدلى من نبات الشكران. وبيت الشجرة على شكل بيضة وذات مساحة محدودة، ولكن مع التنظيم الجيد سيكون لديه متسع كبير لقضاء بضع ليال تحت النجوم، والاستمتاع بكل ما تقدمه الطبيعة الخلابة. رقم 7. منازل الهوبت، فلقد ألهم جمال منازل الهوبت في فيلم سيد الخواتم قيام الكثير من المنازل التي تحاكي منزل الهوبت في العالم الحقيقي، فلقد تبنى المصممون والمهندسون المعماريون في جميع أنحاء العالم هذا النمط من البناء، والذي يوفر توفيرا هائلا لكل من التدفئة والتبريد، فضلا عن التكامل المذهل مع الطبيعة المحيطة. فهناك بيت الهوبت في الأشجار ويقع على جزيرة أوركاس في ولاية واشنطن، ومنزل الهوبت في هيل ويلز في المملكة المتحدة وهو المنزل الأكثر شهرة في الغابة، ومنزل هوبت وادي تشستر بنسلفانيا، وهذا المنزل الجميل المبني على أحد التلال في قرية فالس السويسرية. رقم 6. منزل الكرة المعلقة في كندا، وتم تصميم هذه المنازل الكرة المصنوعة يدويا برؤية هندسية، وكان الهدف من هذا المشروع هو تمكين الناس من الانتقال إلى الغابة المطيرة للتمتع بجمال وسحر الغابة الناضجة، وكما أنه يخلق جوا وشعورا بالوحدة والاختلاء بنفسه. ومنزل الكرة مربوط ب3 أشجار على الأقل، وجميع الحبال المعلقة قابلة للتمدد القليل مع حركة الأشجار، والذي يعطي إحساسا بالطفو عندما تكون داخل الكرة. ويتم توفير الوصول عبر درج حلزوني وجسر معلق قصير يؤدي إلى الكرة. ويعتقد مرتاد المنازل الكرة المعلقة أنها مكان شفاء من مشاكلهم النفسية أو أمراضهم الطبية. رقم 5. منزل الصخرة في البرتغال، ويقع في جبال فافي شمال البرتغال بيت الصخرة المكون من 4 حجرات جرانيت ضخمة، ويشبه إلى حد كبير بيوت المسلسل الكرتوني الشهير فيلينستون. وتحول المنزل لمتحف محلي صغير يجذب الزوار لالتقاط الصور. وتأسس منزل الصخرة عام 1974 واحتاج ل4 أعوام لإتمام العمل فيه. وبرغم عدم تزويده بالكهرباء إلا أنه يوفر موقدا وحوض سباحة محفور في صخرة عملاقة. ويعرض منزل الصخرة سحر الثقافة المحلية البرتغالية. رقم 4. منزل المرايا المختفي فوق الشجرة، وهو مبنى مخفي في هذه الغابة ومصنوع بالكامل من المرايا، ومحمولا على جانبي شجرة صنوبر التي تم تثبيته فيها بأسلاك غير مرئية وحلقات معدنية، وتعطي الانطباع بأنه عائم في غابة الصنوبر الاسكتلندي داخل الأشجار. وهو من الداخل عبارة عن غرفة نوم مزدوجة ومنطقة لتناول الطعام وحمام. ويمكنك حرفيا أن تطلق عليه المبنى المختفي فقد لا يلاحظه الجميع. فإذا كنت تفضل قضاء بعض الوقت الخاص والاستجمام، فيمكنك الحصول على الشعور بحرية الجلوس على الشجرة داخل منزل المرايا. رقم 3. منزل برج الساعة، فلقد أراد زوجان في سان فرانسيسكو تحويل منزلهم لبرج ساعة، وهو منزل يقع في شارع باسيفيك في كوبل هيل ويضم 3 غرف نوم وحمامين، بالإضافة إلى غرفة الساعة حيث تم تزيين 4 جدران عملاقة ب4 وجوه للساعة الواسعة.
والتي يبلغ ارتفاعها أكثر من 4 أمتار، والتي تتضاعف كنوافذ تحيط بالغرفة. وهي بالتأكيد واحدة من أكثر المساحات العلوية الفريدة التي ستجدها، ويمكنك من خلالها رؤية العديد من المناطق في خليج سان فرانسيسكو وأفق المدينة من شرفة الساعة. وعندما يحل الليل تضيء أضواء البرج الكاشفة وجوه الساعة الأربعة العملاقة في منظر بديع من الجمال الهندسي الفريد. وحديثا تم بيع هذا المنزل في المزاد مقابل 25 مليون دولار. رقم 2. المنزل البيضاء. فلم يستطع مهندس معماري شاب في بكين في مقاطعة هونان تحمل تكاليف السكن في مدينته الخاصة، لذلك صمم منزلا على شكل بيضة للنوم في الشارع. ومنزل البيضة الخاص تكلف ما يقارب $1000، والذي بناه المهندس المعماري داي هايفي لأنه لم يكن قادرا على تكاليف العيش في المدينة. والمنزل البيضة على ارتفاع 2 متر عند أعلى نقطة، ومبني باستخدام أسلاك حديدية وخيزران وأكياس رمل وزجاج بلاستيكي، ويحتوي على لوحة شمسية لإرسال الطاقة للمصباح وبعض الضروريات الكهربائية بالداخل، بالإضافة إلى سرير وخزان مياه. والآن لقد وصلنا إلى الأفضل مع قناة صحي عقلك، ونتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بموضوعاتنا. فتأكدوا من الاشتراك والإعجاب للحصول على المزيد من مقاطع الفيديو الرائعة. رقم 1. منزل فرس النهر العائم في دبي. وهو من منازل دبي العائمة وفائقة الفخامة والمعروضة للبيع مقابل 12 مليون دولار. وبه غرفة نوم رئيسية تحت الماء لعرض الحياة البحرية بالكامل في صورة طبيعية مباشرة، والاستمتاع والنوم والاستيقاظ على صوت موجات التهدئة، ومناظر المحيط الآثرة التي ستشعرك حرفيا أنك تعيش تحت الماء. والجزء تحت الماء يتكون من غرفة نوم رئيسية وحمام بالإضافة إلى سطح مراقبة فوق الماء. ووفقا لشركة التصميم كليندنست سيتم بناء أسطول من منازل فرس البحر الرائعة في وقت لاحق. وصرحت الشركة المصممة أنه في المرحلة القادمة ستصنع فرس النهر العائلي. سيكون مكون من 4 غرف نوم مخصصة وعدة غرف يمكن أن تتحول إلى أماكن نوم، مما يعني أن منزل فرس النهر العائم يمكن أن يستوعب ما يصل إلى 8 بالغين و8 أطفال. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة. تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.